بني يوم يغصين الدوالي. لك ان شاء الله بيقبرني هالصوت. وعني علينا اليوم. ليك ابنك مبسوط ها عم يرقص. بيني دوالي طول البنية. حبيبي يا عيوني، شو مشان هذا الحيط؟ ليش ما طينته؟ أنا هذا الحيط هذا؟ ايه والله عم يزرب علينا مي كثير. ايه والله بدي طينه، بس كنت اسالك لانه بدي احط له عجينه يابانيه نافره. ايوه كنت اسالك بدك اياه يعني اي لون؟ ازرق، احمر، هيك والله؟ ازرق حلو. ازرق حلو لون البحر. واذا بدك بنحط خشب فوق وازرق تحت. لوحه كبيره. ايه ان شاء الله بتقبرني. ليك ولا اقول لك لون احمر احلى؟ والله مثل ما بدك يا حبيبه قلبي، تكرم عيونك. والله لسوي لك اياه احسن بيت بهالبنايه كلها. ان شاء الله بتقبرني. ابو الحروب، يا عيوني، الغساله شو صار فيها؟ والله عم يوجعوني ايدي من الغسيل. ايه هذا زبط مشان باب صغار احسن ما يضل فهم مفتوح. ابو الحروب، ما قلت لي شو مشان التلفزيون؟ خلص هيدا ابو شاكر، قضية ابنك يومين ثلاثة وبتنحل ان شاء الله. ايه مشان الله استاذ طارق بترجاك، الولد مو خرج وحبوس، وانت بتعرف انه منصوب عليه، بقى الله يخليك اعمل جهدك. بعرف والله بعرف، ابنك طيب وعلى نياته. يلا عن اذنك. يلا نازلين سوا. تفضل. شرف. الله معك ابو شاكر، اهلين بروحي. حلو عطيك. لك احلى يزوم بالعالم. شبك. لك يا اخي جبنا هالولد وتعبنا فيه، صار طول الحوره. حاجه بقى تقولوا لي يا زون، قولوا لي زوزي ومشوا الحال يا اخي وخلصونا من هالسيره بقى. الله يعطيك العافية، والله أنا بشهد لك تعبت بتربايته كثير. خلاص أخي عندي اللي بده يقول لك يا زلمة بدي أوصله. قبض رغام وأحلى قبض رغام. منيح هيك؟ منيح كثير منيح. قوم هز لي طولك اطلع معي، بدي افطر انا واختك ام ضرغام، جايب لك طست فول بياخذ ضبنات العالم. فول ما بدي، بعدين مشغول كثير عندي شغل. تيسر. تصطفي. تيسر. لا الا الله. طريق حبيبي، كاسة شاي، هالمرة ما حمر لك اياها؟ هلا اسمعني بدي اقول لك كلمتين. قبل الكلمتين بدك تفوت تشرب كاسة شاي. لك جيت بوقتك، بدي اقول لك كلمتين. انت مو ممثل بمسلسل اسمه جروح الماضي؟ طب نسكافيه شو رايك؟ لا اله الا الله، جاوبني على سؤالي. فنجان قهوة. لك يا اخي جاوبني على سؤالي. ممثل مو ممثل بمسلسل اسمه جروح الماضي. امبارح مقعد رفقاتي هيك ستة وحاطط لهم التلفزيون، عم قول لهم انا رفيقي بطل المسلسل، وقاعدين عم يتفرجوا والعمى وينه رفيقك وينه رفيقك، ما كان يطلع رفيقي. قبل ما تخلص الحلقة بدقيقتين طلعت عم تلعب شدة، اجى واحد سلخ الطيارة ومشي. شبك يا زلمة قاعد عم تطنبرنا انك بطل المسلسل؟ كومبارس انت. لا مالي كومبارس. لا كومبارس. طب فهم شو القصة؟ يا اخي كومبارس. طب لحظة فهمك شو القصة؟ تفضل عم بسمع. هذا بالجزء الأول أنا بكون عندي مشهد واحد، هذا تبع الطيارة اللي أنت بتعرفه، هلا أنا بتحمس بعد الطيارة وقرر إني أقتله بالجزء الثاني، الجزء الثاني كله بطولتي، بقتله هذا الزلمة وبصير رئيس العصابة أنا. يعني هذا الجزء تمهيد للجزء الثاني. يا عيني عليك، ها شايف؟ ها؟ أنت بتفهمني، باقي ما بفهموني. تعرف شو؟ كومبارس، إيه؟ كومبارس. يعني هلا ما حدا عم يشوف هالمسلسل على قد ما له سخيف، ايش معنى انت جامع لي رفقاته المحاميين قالوا عم يشوفوا المسلسل؟ لأنك كومبارس. شفت بعيني غسان. اهلين غزراس، كيفك؟ شلونك؟ شو عم تنطفي؟ اي شو عم صار؟ ايوه، انت عم تنطفي ولا عم تطقي حالك مع العالم يا رسرس؟ هلا انا عالم ولا؟ انت ما لك علاقه. فوتي الابره جوا احسن ما افرمك. يلا فوتي. تعالي اعمل استاذ. انا شو بيعجبني فيك؟ انك زلمه وجدع ورجالك وبتاكل راس الحيه.